معقوله هذا يحكي وحده؟ احنا شنو جبنا البنيه؟ نشتغل عليها لو نروح نكسرها؟ والله يا يمه. البنيه بعدها طفله، حرام عليه، شنو هذا الحكي؟ مو عيب؟ بس انا اشوفه واحكي وياه. هي وينها مرته؟ وينها؟ ساعة خل تجي. 24 ساعة تنظف شاهندة. وتشتغل. تعال تعال، شنو المشكلة اللي بينك وبين حسين توصل للطلاق؟ حسين على كل شيء يساوي له مشكلة. البارحة تمرضت ومغسلت ملابسه، سوى مشكلة وخبص الدنيا خبص. انا اللي ما قاعد المفروض اتلقى تعرفونه. من انا اللي اطلب الطلاق. انت اخوه احكي معاه، انت امه احكي هذا معاه. مو حكي، هذا مو حكي بابا، لا حد يحكي هيك حكي، عيب هذا تجيبون سيرة الطلاق على لسانكم، انتم ما صار لكم ايش كم شهر تزوجتوا. ما يتفاهم، كل شيء هو بيساوي مشكلة، ما احسن يتفاهم. حل نجيبهم اثنيناتهم يعيشون هنا، هذول مو مال واحد يخليهم ببيت وانا واحد. راح اروح اجيبهم اقعدهم يمي قدام عيني، وانا اعرف اتصرف وياهم. اه عين حسين. اخوي. اجيت ويا امي.